هربانين؟ فيكن تهربوا من الخطر؟ الله يخليك لا تعملي لنا شيء، ما تأذينا، الله يخليكي. هلا انت طلعت الخطر. طلعي فوقك قديش قريب عليكن الخطر؟ 3 امتار، مترين. شفتوا؟ أنا هي الخطر. وهلا اطلعوا كلكن، في اجتماع. لحظة، وشو بصير إذا ما طلعنا؟ اللي ما بيعمل أوامري بيختفي، وإذا مش مصدقني في يبلش فيك. لا لا لا، حنطلع حنطلع، يلا يلا. خليكي حدي يا اختي، ما بدي اخسرك انا.